شايف اللي بيحصل في محمد محمود ده ايه؟ علي صوتك. مسألة طبعا ما ينفعش طبعا الوضع، يعني المفروض كل واحد يشوف شغله عشان الحياه تمشي، برأيي يعني. حاجه اخر قله ادب بتحصل يعني. ليه بقى؟ وساخة وكلام فاضي ومفيش حد حاكمها البلد. دي قله ادب. ليه بقى؟ عايزين ايه تاني؟ عايز اعرف انا عايزين ايه تاني؟ قول لي عايزين ايه تاني؟ انتخابات عملوها، رئيس عملوها، عايزين ايه تاني؟ البلد ناقصه فقر وناقصه نيله. يعني ان قطه واقفه اهي في مكانها اهي، جت ناحيتها هتخربشك، مش هتسكت. ما هي لازم تبقى مش هتسكت، ما انت اللي جت ناحيتها. لكن انت لو عديت وسبتها وهي عمرها ما هتخربشك ولا هتضربك ولا هتيجي ناحيتك. تمام، الف شكر لحضرتك. تحت امر سيادتك. كانت مطالبنا كلها حاجه واحده، مطالبنا كلها اللي احنا عايزين حق الشهداء. طالما في ناس ماتت وانت ما جبتش حقهم، عمر ما الدنيا هتهدى. عشان الدنيا تهدى لازم تجيب حق اللي ماتوا وبسرعه عشان الدنيا تهدى. لو كان ابنك او ابن اي حد مكان اللي ماتوا دول كان مستحيل يسكت، كان هيعمل زي الناس اللي هم ما بيعملوا. بس الواحد عشان مش محروق فبيقعد يشتم في الناس اللي هناك، لكن لو محروق على ابنه او على ابوه او على اخوه كان هيعمل قدهم 10 مرات. انا لو فاهم حاجه انا هقول لك، المشكله ان انا مش فاهم. انت فاهم يعني؟ انا ما بقول لك بصراحه، انت شخصيا فاهم؟ انا بحاول افهم والله. وانا زيك، انا اكتر منك كمان. عارف ليه؟ ليه؟ انا ما اتناقشت معاك في حاجه هيطلع لي حاجه من تحت الارض برضه هتخلي التفكير اللي انا بفكر فيه ده مش هو. صح. وفي الاخر انت تقعد تلف كده، وفي الاخر ممكن انا ما احسش بيها عشان انا ماليش شهيد. اه بس ممكن غيري يحس بيها.